حكايتي تبدأ أول ما خلصت تالتة ثانوي، وهبدأ أستنى تنسيق الكلية، ويكمني من عيلة متوسطة الحال مش هعمل معادلة لأنها مكلفة شوية. فقررت أسافر لمكان تنسيق الكلية بتاعتي اللي وداني هناك، وأقعد في بيت الطلبة أو سكن برا، ونبدأ من هنا حكايتنا. البيت اللعين. ردت أم حسن: هتوحشنا يا ابني والله. رد عليها حسن: انتي والله يا أمي، خلي بالك من نفسك، خلي بالك انت من نفسك يا ولدي، انا هكون بخير طول ما انت بخير، بس طمني عليك كل يوم يا ابني. حاضر يا أمي. رد أبو حسن وقال له: يلا عشان أوصلك، خليك انت مرتاح يا ابوي، العربية هتيجي هنا كمان ربعاية كده. تمام، تعالى عايزك. طب اتفضل يا بابا. قعدوا في الأوضة لوحدهم. خلي بالك من نفسك ومالكش دعوة ببنات ولا بتاع، انت راجل رايح تدرس وتشتغل وترجع لينا بالسلامة وتتجوز بنت عمتك زي ما اتفقنا. رد حسن باستغراب: انت جايبني الأوضة لوحدي عشان تقول بنت عمتي؟ بالله عليك يا عم الحاج سيبني في حالي. يا عم الحاج انت كبرت عليا بقى، مش كده يا اجمل اب في الدنيا. خلي بالك من نفسك بس. حاضر يا بابا. ثم قطع حديثهم صوت العربية، وكالعادة سلمت على امي وابويا اللي ماليش غيرهم، ورحت ركبت العربية، وهبدأ اعيش جو مختلف عن بلدي اللي عشت فيها حياتي كلها. تبدأ حكايتي من هنا. فن اختيار الشقة، منهم اللي سعرها غالي، ومنهم اللي مشبوهة، ومنهم اللي مهجورة، ومنهم اللي مرتحتلهاش، واخيرا عجبتني واحدة جدا سعرها رخيص وكل حاجة كويسة. جهزت هدومي ويجي فن اختيار الشغل. اشتغلت بعد ما دورت ياما جدا. اشتغلت في كافيه كمنه بالليل، يعني بعد الكلية. قررت خلاص اروح انام عشان اروح الكلية والشغل بكرة، ويا دوبك غيرت هدومي وبنام وبقول يا مسهل. التلفزيون اشتغل لوحده. ايه ده؟ مين بره؟ رد صوت غريب: تعال عرفني بنفسك. ايه ده؟ انا مش فاهم. تعال ما تخافش، انا في الصالة. اخاف من ايه؟ قررت اقوم اشوف مين في الصالة وازاي جاب مفتاح الشقة. وكانت المفاجأة. انتظرونا، اعمل لايك واشتراك ليصلك كل جديد.